السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تعالى. شلونكم شباب وشلونكم بنات وشلونكم ذبائح. المهم شباب، يعني هسه أنا رجعت لكم قصة جديدة، بس هاي قصة مخيفة. هاي القصة صارت إلي بالصحيح وكليتها صحيحة، ما بيها أي كذب. وهاي القصة صارت لي قبل 4 أشهر. فالمهم راح أبدأ لكم بالقصة، بس قبل لا أبدأ بيها لا تنسون شي. طيب يعني بس تدوسون زر الاشتراك وزر اللايك وندخل بالأحداث. وهاي القصة صارت لي قبل 4 أشهر نفس ما قلت، يعني وقتها شهر ونداوم، شهر واحد ونداوم. فيعني فكان خميس، فيعني أنا وأهلي وين رحنا لبيت عمي نبات يمهم، لأن إحنا كل خميس نروح نبات يمهم. فالمهم إحنا هناك من رحنا، هم راحوا يتسوقون وأنا بقيت وحدي بالبيت. فأنا يعني إيش راح أسوي بالبيت ها؟ أكيد بقيت ألعب بالآيباد. لعبت يعني السوبر ماركت، لعبة السوبر ماركت الشهيرة، لعبت فيفا ولعبت فري فاير. بس هيك واني جاي ألعب، أنا واني داخل جيم فري فاير، واني داخل السكواد، هيك الباب ينفتح. تين من انفتح ماكو أصلا أي أحد. فقمت أشوف شكل ماكو شي، سديت الباب وأنا قلت يا عادي هذا الهواء. فرجعت ألعب، وراها بنص ساعة انفتح الباب. تين قمت النوم، سليت الباب. ما قلت يعني هذا بيتهم واكيد يعني بيخربط هيك شوي. بس بالمرة الثالثة وغير هماتي وراها بنص ساعة صار شي غير. اسمع لكم من هاي الطوبات، تعرفوها هاي الطوبات الصغار، من تيجي ليش تلقى حال القاع مستوي صوت، اسمع هيك من الديوانية طح طح طح. والنوم انفتح الباب، عاد انا حسيت بشوي من الخوف. وراها رحت سكيت الباب. وراها بنص ساعة جتني صدمة فجرت عقلي. أي واحد أقول له ما يصدقني. المهم شباب، واسمع لكم صوت جاهل يصيح وين، ويا صوت الطوبة طح طح طح، ويا صوت صوت الباب انفتح. عاد أنا من هيك هاي قفلت وياي. اشمر الايباد على التخون، انا كنت قاعد انا على التخون اشمره وهو اصلا بنص الجيم، واروح لكم ركض فاروح لكم شوف. فوقتها شنو الباب جيت خاف لعن ما يفوت اسال احد، او يعني احد يدق الباب انا اعرف. هو اصلا يعني هم قالوا لا دخل يعني ما أخاف شيء. هم قالوا لا دخل. فانا رحت ركض وانا اصلا ما نبي مدخول، رحت هيك اريد افتحها هيك اسوي له ما من اليد طح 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 ماكو دكت ومقفول. وبعدنا شنو المفتاح هذا هيك حصري، يعني حصري اللي ما يعرف يعني ما ينفتح زي المفتاح عليك. فانا هيك واقوم اصيح واقوم يما يما وهيك انفتح الباب وهيك اركض. فيعني شنو مو بابهم الخارجي، فتحة من جوا كبيرة وانا رفيع وهم طاشين مي وبعد ما ماسكينه راح يستوقون. فاني شنو اني انا ما لابس نعال تكرمون، وش وزح لكم طاح. ومن جوا الباب من هالفتحة وطح. وقتها كان صيف ما لابس لا قمصة لا لابلو بس شيء. فطح من عدة انا ما فكرت بشيء، قمت اركض قعدت قبال البيت وانا خاف انتظر مثلا يرجعون على مود يعني احكي لهم شنو صار. بس شنو شباب هيك وراها يعني 10 دقايق اضوي لكم على الباب اشوف لكم ظل، يعني ظل رجل اسود، قاعد قبال الباب هناك. هذاك بقى هيك 5 دقايق اجوني اباوع ما اختفى. جيرانهم اللي بصفهم ما موجودين، والفوقاهم يعني جارهم الفوق مسافر وما كان. فشنو من اجوا امي ما قلت لهم مسبقا.
فت طوتتهم جوا وقالوا لي شنو عندك برا. أنا قلت لهم شنو ارتاحوا وأخذوني أحكي. والله ارتاحوا والشغلة بنفسهم يقولون ما نرتاح إلا تقول لنا، ما نرتاح إلا تقول لنا. أنا قلت لهم إلا ترتاحون ارتاح. كان شو يقولون لي يلا احكي لنا شو صار. والله حكيت لهم القصة. واحد قام يضحك، نصهم خافوا، واثنين ما صدق. يعني أهلي ما صدق، أهلي ما صدق. قالوا لي أنت متوهم، أنت تخاف تبقى وحدك قولها. قلت لهم لا والله العظيم، والله العظيم هيك صار، هيك وهيك وهيك ما. فشنو صارت؟ صارت هالقصة. كل ساعة يعني يشوفني يقول يجني يما، ما يقولون سلاحتهم. عاد من يومها ما بقيت ببيتهم. فراها شنو ذكرت شي جارهم الفقر، شي ما تبي نسافر وقتها يعني. إلا ورا ما حكيت القصة بعدين تذكرت ونسافر. من تذكرت ونسافر صعدت فوق. من صعدت فوق لقيت الضوء، قلت على الأضواء موجودة مفتوحة. هو أصلا هو يعني سد الأضوية يسدهم، بس هاي المرة مفتوحة.